تانيك نظرا للسؤال هذا اللي جاني بزاف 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 على العسل اللي نخدم به les gâteaux، toujours نقول لكم meilleur، شوفوا meilleur miel اللي تقدروا ديروا به les gâteaux. شوفوا يجي كيما تاع البلاد، شوفوا كيفاش يجي. شوفوا ما يجيش هذاك الجلوكوز داك اللي تلقاوه في Auchan ولا تلقاوه في محلات وحده اخرين. شوفوا تلقاوه يعني يجي on dirait élastique، هذاك du glucose، هذاك ما راهش عسل. شوفوا هذا يجي كيما العسل المرجان تاع البلاد، عنده نفس الذوق وتانيك نفس، شوف ما يجيش ثقيل بزاف وما يجيش خفيف بزاف، يعني super bien هذا العسل. انا هذا العسل نشريه من Grand Frais. شوفوا هنايا ديروا عليها capture d'écran. En plus هذاك يعني هذاك الجليكوز هذاك كي تلقاوه عند Auchan ولا les autres magasins فيه 500 غرام presque 3 اورو. هذا شوفوا راه فيه كيلو نشريه ب 6 اورو. شوفوا سما le même prix بصح النوعية ممتازة. انا هذاك اكتشفته واحد الخطرة كانوا دايرين فيه promotion في Grand Frais، رحت ديت منه وعجبني. من هذاك النهار ما ولاش كاع نستغنى عليه. خرج لكم les desserts تاعكم، les gâteaux، ديروا به الزلابيه، ديروا به المقروط، ديروا به البقلاوه، كلشي في les gâteaux، on dirait راكم تخدموا بالعسل المرجان تاع البلاد. شوفوا هاي هنايا قدامكم، شوفوا كيفاش يجي داير. يعني انا كنت خدمت به الوصفة هنايا وكان باقي لي شوية قبل ما نرمي la boîte، قلت والله نشاركها مع البنات parce que بزاف يسقسوني على باش محسن نخدم به. يعني غير في les commentaires ن répondi لكم ونقول لكم عسل تاع Grand Frais، mais يعني ما كنتش قلت لكم، ما قلت لكمش يعني واش من la boîte. هاني جيت نشاركها معكم هنايا. شوفوا البنات هاد les éponges اللي هضرت لكم عليهم ولا هاد les microfibres اللي قلت لكم la dernière fois شروهم من عند اكسيون، يجوا lot de 3. شوفوا يجوا lot de 3، هادو زوج راهم جدد مازال كاع ما استعملتهمش، sont super bien في la cuisine. دوك تشوفوا يعني نوريكم quelques trucs يعني انا نخدم بهم ب la cuisine البنات، بزاف pratiques. شوفوا معايا هذه اللي مستعملتها ça fait 15 jours ملي حليتها. شوفوا ça fait 15 jours البنات مازالت. اهم حاجة شوفوا par exemple هاي هنا عندي la maïzena راهي في plan de travail. شوفوا يعني ت absorber كلش، شوفوا ت absorber كلش، تنقي لكم super bien العسل ولا même les machines تاعكم تقدروا ديروا بها كلشي. شوفوا كيفاش تنقي لكم plan de travail، ما تخلي لكمش كامل les traces. شوفوا مثلا هنايا عندي شوية، شوفوا العسل راه مدفق لي شوية، شوفوا كيفاش تنحي لكم العسل، ما تخليش يعني هذيك البلاصة تتلصق، ما تخليش ليدام، sont super bien. شوفوا معايا، شوفوا العسل كيفاش نحيتهم، شوفوا c'est bon، هذه البلاصة ما تتلصق ما حتى حاجة. شوفوا تمسح لكم و en même temps تنشف لكم هذيك البلاصة، يعني ما تخليش les traces تاع الماء ولا و en même temps هي راهي كلش ت absorber فيها. هاد les deux côtés فيها، هذه تنشف وهذه ال microfibre، sont super bien. راهم حاطينهم هاد ال modèle ça fait واحد 15 jours ولا ملي حطوه موديل جديد عند اكسيون. ثاني راهم عاودوا يحطوا هاد les sachets البنات. شوفوا هاد les sachets اللي جايين pailletés، يعني راهم متعددين الاستعمالات، تقدروا ديروا بهم البنات في المناسبات، تقدروا تحطوا فيهم la déco، يعني تحطوا فيهم، كاين اللي يحطوا فيهم الحنة، كاين اللي يحطوا فيهم les dragées، كاين تقدروا ديروهم par exemple تشرو des boîtes des dragées وتحطوا هنايا à l'intérieur فيهم وتزيدوا تدخلوهم في les boîtes. كاين ثاني اهم حاجة انا اللي ديتهم عليها اللي هما باش ديروا فيهم هاد les sachets، تستعملوهم pour les parfums في les meubles تاعكم تاع les chaussures، في les armoires. شوفوا تحطوا فيهم هنايا les noix، يعني حب حب تحطوه فيهم وتحطوه partout عندكم. تحطوه par exemple تحلوا les oreillers تاعكم وتحطوهم مع الصوف تاعكم في les oreillers البنات، تحطوهم في l'armoire تاعكم، في ال meuble تاع les chaussures، في le placard. كي تحلوهم رايحين تشموا هذيك الريحة. تحطوا شوفيها فيها 5 pièces، دايرينها le prix تاعها 74 centimes les 5 pièces. تحطوا الحب تاعكم تاع les noix هنايا وتبلعوها، تروحوا تحلوا les oreillers تاعكم وتحطوا à l'intérieur في كل وحده تحطوا فيها، ماشي obligé كامل، المهم quelques-unes تاع الصالون تاعكم وفي les placards، في les armoires كامل تحطوا، ورايحين تشوفوا الريحة اللي خلوها لكم في الدار تاعكم. الريحة تاعكم كامل تاع الدار تولي هذيك الريحة تاع les noix. 5 pièces 74 سنتيم. احسن بارفا جابوها عند اكسيون، لي اول مرة جابوها عند اكسيون بارفا بهذا الشكل، حتى le prix تاعها يعني اول مرة يعني اكسيون يلحقوا في هذا le prix في les parfums. شوفوا معايا البنات راهي فيها بزاف اشكال هنايا، دايرين لها le prix تاعها 14.95. الا كنتم تحوسوا على ريحه شابه وتقعد لكم فترة طويلة، خاصة الريحة تاعها بزاف بزاف شابه، اي كاينه هنايا عند اكسيون. بغيت ايضا نشارك معكم في هذه الوصفة هذا الخشخاش ولا القريوش ولا الحنيفيات ولا عين الجمل، كل واحد وكيفاه يقولها، كيفاش يجوا مورقين، يجوا مقرمشين معسلين. بهذا العسل يعني اللي كنت شاركته معكم في البداية، بغيت نشارككم معكم البنات، يجوا بزاف بزاف بنان. للناس اللي تهمهم الوصفة رايحة نخليها لكم هنايا ب les détails. شوفوا التوريق تاعهم يجوا بزاف بنان. نبداو هنايا في الوصفة بسم الله البنات مع بعضنا. واش نستحقوا؟ انا عبرت بالكاس تاع 220 غرام، درت زوج كيسان تاع farine. la farine كيما العادة البنات، انا toujours نقول لكم la farine نخدم بال bleu هذه تاع ليدل البنات، نخدم غير بهذا ال bleu تاع ليدل، هي la farine المعتمدة عندي quelque soit في les gâteaux ولا في الكسرة ولا، toujours نخدم غير بهذه البنات. درت زوج كيسان تاع 220 غرام، يعني ال total تاع la farine راهي عندي 440 غرام تاع farine. لازم تغربلوهم يعني باش يجوكم facile après في الخدمة. ونزيدوا عليهم هنايا البنات رشه تاع ملح كما راكم تشوفوا، يعني ضروري في الحلويات نديروا رشه تاع الملح. نزيدوا هنايا البنات، شوفوا معايا انا درت مغرف تاع la levure chimique. هنايا البنات بعد ما درت la farine ودرت الملح ودرت la levure chimique، نزيد عليهم ربع كاس تاع زبدة البنات، ولا مارغرين ولا زبدة التوريق، اي زبدة تكون عندكم. انا خدمت بالزبده العادية البنات، ما درت زبدة التوريق. كما قلت لكم البنات بالنسبة لل beurre ولا المارغرين تكون ذايبه حوالي ربع كاس. هنايا voilà، يعني بعد ما درت ال beurre تاعي نبسو هكا، يعني هذاك la farine مع هذاك ال beurre نبسوهم هكا بيدينا، ومن بعد نزيد البنات عليهم البيض. ندير شوفوا انا هنا حبه حليتها كيما هكا، ومش حندير الحبة كاملة، ندير النص تاع الحبة البنات. شوفوا حذاري، ندير النص تاع الحبة، mais في حين اذا درتو شوفوا درت النص وخليت النص، mais في حين اذا درتو اربع كيسان ثم تستعملوا الحبة كاملة، mais انا درت غير زوج كيسان نستعمل زوج حبات، عفوا نص حبه. هنايا بعد ما زدت النص الحبة تاع البيض، نروح نحكمو كاس ونديرو هذاك الكاس نص كاس حليب مع نص كاس مزهر. شوفوا يعني كاس نخلطو مزيج بين الحليب دافي bien sûr، ما يكونش حامي، يكون دافي، والنص الباقي نزيدو مزهر، ونقعدو نزيدو في العجينة تاعي، يعني نخلط فيها نزيد فيه غير بشوية حتى نتحصلوا على عجينه طرية. لازم العجينة تاعكم تكون طرية، ما تيبسوهاش بزاف. et voilà البنات، هنا العجينة اللي تحصلت عليها. شوفوا العجينة البنات اللي تخلوها طرية، اللي تخلوها على هذا الشكل، ما تعجنوها ما والو، غير لموها تروحوا تغطوها papier film وتخلوها على الاقل نص ساعة، ومن بعد نرجعوا نكملوا الوصفة مع بعضنا. هنايا بعد ما العجينة تاعي انا خليتها اكثر من ساعتين، هنايا نتوما يا لو كان نص ساعة تكفي. نروح نجيب العجينة تاعي ونجيب la maïzena اللي نستحق كمية مليحة من la maïzena، ويلا نبداو الوصفة مع بعضنا. اول حاجة يعني نفوت هنايا بال rouleau à pâtisserie ولا بالحلال، يعني نروحوا نسرحوا العجينة تاعنا. شوفوا هنايا بعد ما سرحناها المرة الاولى كما راكم تشوفوا، دائما المايزينا دائما يعني باش تجيكم مورقه وتجيكم بزاف شابه، يعني مقرمشه وطريه من الداخل، ديروا هاد الطريقة. هنايا بعد ما سرحتها، ثاني حاجة اللي نديرها نروح نطوي العجينة تاعي على هذا الشكل. شوفوا نروح يعني on dirait تصنعوا في العجينة المورقه، بصح ماهيش متعبة كيما العجينة المورقه، يعني ما نكثروش التوريق تاعنا. شوفوا درتها على هذا الشكل، نزيد المايزينا ونعاود نزيد نفوت عليها بال rouleau à pâtisserie، نعاود نزيد نحللها كما راكم تشوفوا. هنايا بعد ما عاودت حللتها المرة الثانية، نعاود هذه الخطرة شوفوا نديرها تانيك على هذا الشكل. شوفوا نديرها هكا بلحتها، ونعاود نزيد نديرها هكا. شوفوا البنات، ونعاود نحللها هذه الخطرة للمرة هذه المرة الاخيرة، يعني نعاود نديرها بال rouleau كيما هكا. والمايزينا toujours تعاونوا رواحكم بها البنات. شوفوا وعني العجينة راهي طرية ما تعبكمش كامل. هنايا بعد ما عاودت حللتها كما قلت لكم للمرة الاخيرة، يعني هذه الاخيرة، هنايا شوفوا نجي نقسمها على هذا الشكل. دوك تشوفوا كيفاش نقسمها معاكم، وتاكدوا باللي العجينة ما تعبكمش نهائيا البنات، والله ما تعبكم العجينة كامل، parce que يعني كي تخلوها طرية تجيكم facile. شوفوا هنايا نقطعهم، شوفوا على هذا الشكل. voilà شوفوا البنات على هذا الشكل. هنايا اللي يكون عندهم كيما انا هنا نخدم ب la machine باش تجيني سهلة. الناس اللي ما تكونش عندهم la machine تقعدوا تحلوا فيهم، يعني حتى تلقاوها العجينة تاعكم transparente، plan de travail تاعكم من la table تاعكم تقعدوا تشوفوها. اما اللي عندهم la machine البنات راح نفوتها انا هنايا، راح نفوتها في ال un، ومن بعد نفوتها في ال quatre، ومن بعد نعاود نفوتها في ال six، ومن بعد نعاود نفوتها في ال sept. يعني نديرها في ال un، في ال quatre، في ال six وفي ال sept، نعاود نفوتها quatre fois البنات. شوفوا البنات راكم تشوفوا في هذا التوريق كيفاش راه خارج البنات، يعني صدقوني هذه الوصفة بزاف بزاف راح تخرج مليحة. هنايا جيت بلاصيت la machine تاعي وحكمت العجينة تاعي كما راكم تشوفوا، ونبدا بسم الله. et voilà هنايا بعد ما حليتها كما راكم تشوفوا، déjà راني خادمه quelques-unes. شوفوا نديروا لها هكا، نروحوا نرولوها شوفوا بهذه الطريقة البنات. شوفوا الطريقة بزاف بزاف سهلة. شوفوا قد ما قطعتوها عريضة قد ما تساعدكم بزاف. شوفوا البنات، ويعني لهذه الطريقة ما فهمتوهاش بزاف، اهم شيء انا بغيت نشاركها معكم الوصفة البنات. اذا ما فهمتوش الطريقة كتبوا في اليوتيوب، كاين اللي يقولوا لها عين الجمل je crois. هاد la recette البنات، كتبوا باش تشوفوا الطريقه. mais الوصفة البنات ننصحكم تجربوا هاد الوصفة parce que ناجحة 100%. هنايا voilà، بعد ما درت ال rouleau تاعي، شوفوا نقطعهم مقروضات عاديين. شوفوهم هنايا قدامكم المقروضات، شوفوا هكا. قلت لكم الطريقة بزاف بزاف سهله. شوفوا معايا التوريق، شوفوا كيفاش يجي مورقين. ومن بعد هنايا عادي نحطوه هنايا، ما كسيتهاش bien. شوفوا البنات، هاي هنايا قدامكم الطريقه. نحكم هذه، نحط هذه على نروح نحكم بال rouleau تاعي. شوفوا وندير هكا. شوف طريقه بزاف بزاف سهلة البنات، والنتيجة ما نحكي لكمش عليها. نديروها هكا، يعني تبغوها تجي كبيرة اكثر، يعني كل ما عرضتوها اكثر كل ما تجي كبيرة بزاف. شوفوا البنات التوراق تاعهم كيفاش يجي. هنايا شوفوا البنات بعد ما درت la moitié تاع la pâte، شوفوا هنايا هكا. شوفوا البنات تقطع لكم quantité كبيرة، يعني انا هذه الكمية قطعت لي اكثر من 30 حبه البنات. شوفوا ونديروهم نحموا الزيت ونديروهم يتقلاو. راكم شايفين البنات هذا البلاطو دايرين نهضر عليه تاع اكسيون، اللي à chaque fois نقول لكم بلي ادوهم راني ندخلو في lave-vaisselle نديرو partout البنات. و en plus ça fait 3 ans عندي quelques décos هذو اللي راهم حاطينها هنايا عند اكسيون. شوفوا هذو اللي ديروا فيها les gâteaux، ال vermicelle et tout. شوفوا معايا راهم حاطين هنا يعني des décos مختلفة، مخدوم بين بالسكر bien sûr. هذه le prix هذه فيها 130 غرام، le prix تاعها ب 1.79. وكاين هذه راهي جاية كبيرة، شوفوا هذه راهي جاية كبيرة فيها غير هاد الحبيبات على هذا الشكل، des couleurs différentes. هذه فيها 250 غرام، le prix تاعها ب 1.49. يعني هاد ال baume البنات اللي à chaque fois نهضر لكم عليها، à chaque fois نهضر لكم عليها من البنات، ننصحكم بها هذه للناس اللي عندهم. شوفوا خاصة في هذا الفصل تستحقوها بزاف بزاف، تستحقوها البنات. quel que soit الاطفال تاعكم راهم مرضى، راهم عندهم يعني مبلعين لكم الكحه النفيسيل وكلش البنات، يعني هذه ديروا لهذا المرهم هذا ولا هاد ال baume اللي تقدروا تستعملوا بها، يعني تدهنوا لهم بهم، ديروا لها ماساج في الصدر تاعهم، الاطفال الصغار ولا الكبار البنات. يعني مليحة بزاف الالم البرودة، الالم الروماتيزم، الم الظهر، الالم الركبتين. هذه راهي معجزه البنات اللي تقدروا تدوها منا من عند اكسيون، غير دوها وديروا stock منها، elle est super bien. خاصة كما قلت لكم يعني تقدروا ديروها ثاني، تدوا شوية منها وديروها من جهة الانف تاع الاطفال تاعكم، ثاني تحارب سيلان الانف، مليحة بزاف. يعني الكحه هذيك السعله اللي تجيهم فصل الشتاء، غير ديروا هذا المرهم يعني ادهنوا به، ديروا ماساج فيه في الصدر تاعهم، quel que soit صغار ولا كبار. parce que العجيب البنات اللي ماهيش المرة الاولى، ماهيش المرة الثانية اللي نهضر لكم عليها، واكيد ماهيش المرة الاخيرة اللي نهضر لكم عليه البنات. شوفوا ما عنديش بزاف ملي بعثت colis لماما البنات وبعثتوا لها، جربات وقعدت مشوكيه من ال résultat اللي فيه البنات. à chaque fois نهضر لكم عليه ونقول لكم البنات اللي ما راهمش مجربينه يحوسوا على الترطيب ولا تقشير القدمين، غير جربوا هذا الماسك تاع الرجلين. شوفوا هذا اول يوم استعملته انا، قلت خسرت الدراهم ما عنده حتى نتيجة وماهوش حاجة bien، نسيت عليه كامل، درتو ونسيت عليه كامل. après 3 4 jours البنات تشوفوا واحد التقشير في القدمين تاعكم، هذيك الخلايا الميتة كامل تولي هكا تشوفوا فيها تتقشر، هذيك القشرة الفوقانيه، هذيك الخلايا الميتة اللي تكون في الرجلين تاعكم تولي تشوفوها البنات. هذا النتيجة تاعو بعد 3 jours يبداو التقشير تاع الرجلين تاعكم. طريقه الاستعمال تاعو عادية، هما راهم جايين paire de chaussettes هنايا عادي، تروحوا تلبسوهم لمدة 2 heures. شوية ماهيش évident باش نقول لكم ديروا بهم وقعدوا تمشوا بهم وقعدوا ديروا بهم ال ménage. انا le premier jour سوفريت يعني بهم صراحة، يعني درتهم وقعدت ندور وندير ال ménage، يعني ça glisse، يعني on sait jamais طيحوا ولا ديروا بالكم، يعني خذوا الحذر تاعكم من هذا. يعني ديروه كي تكون repos ولا وقت النوم ولا ديروهم، le prix تاعهم غير ب 1.99 ورايحين تشوفوا النتيجة البنات خيالية. شوفوا البنات اللي راهم يحوسوا على vaseline bien pour les mains، شوفوا هذه تاع اكسيون elle est super bien. هاد la vaseline spéciale pour les mains البنات راهم دايرين فيها 75 مليلتر، اللي يحوسوا على ترطيب اليدين تاعهم بحاجة bien. la vaseline هي معروفة en plus bon prix ب 1.79. ثاني من بين جديد البنات اللي جابوه عند اكسيون، واخيرا جابوا هاد désinfectant سانيتول. هذا هذه marque كبيرة ومعروفة، تلقاوها في grandes surfaces غالية، راهم جايبينها عند اكسيون. شوفوا ب 2.44 فيها 500 مليلتر، mais super bien هاد désinfectant la cuisine. كيما قلت لكم فيه 500 مليلتر. ها هنايا البنات يعطيكم الريحة و en même temps ينحي لكم حاجة مزيكة وحاجه واحدة اخرى، راه désinfectant 2.44. كاين ثاني البنات هاد les brosses راهم بزاف pratiques، على بالي هادو كامل راكم شايفينهم عند اكسيون، juste يعني بغيت نعاود نشاركهم معكم. هاد les brosses يعني تحكوا بهم هكا حاجة ولا sont super pratiques، دايرين غير ب 38 سنتيم. البنات الدواء هذا من اكسيون وارواحوا معايا، روحوا معايا la chaîne تاعي تاع تيك توك لاني متهليه فيكم في les recettes. ادوها وارواحوا تشوفوا واحد الوصفات اللي نديروهم بها البنات، وصفات رائعة واهم حاجة راهي صحية. حاجة واحدة اخرى البنات بغيت نفرحكم بها، هاد اللي كان en rupture راهم هاد الجل البنات اللي مليح، الناس اللي عندهم الروماتيزم، الناس اللي عندهم البرودة، الناس اللي عندهم الم في الظهر، الم في الركايب، راهم عاودوا جابوه. كانت باقية غير ال rouge la dernière fois، عندها واحد un mois ولا ملي كان en rupture عند اكسيون، عاود رجع وبقوة ب 2.39. شوفوا معايا تاني هاد la table اللي راهم حاطينها، شوفوا الشكل تاعها بزاف شباب، ترفد 10 كيلو maximum، دايرينها le prix تاعها ب 19.95. حاطين تاني هذا ال crayon هذا الايلاينر هذا colle à cils هذا اللي راكم تشوفوا به، راه جاي 2 en 1 ثاني كيدير super bien، دايرين له le prix تاعو غير ب 99 سنتيم. كاين تاني هاد ال palette هذه تاع l'ombre paupières البنات اللي فيها 12 couleurs، شوفوا معايا les couleurs اللي فيها شحال شابين، دايرين لها le prix تاعها ب 2.19، les 12 couleurs ب 2.19. تاني مبين الجديد اللي راهم حاطينه عند اكسيون اللي حطوه غير اليوم، هاد l'après-shampoing البنات ما نقدرش نهضر لكم عليه، قلت لكم حاجة كي ما تكونش مليحة وما نكونش مجربتها نوريها لكم باللي هذه راهي من بين الجديد فقط، ما نقدرش نشكر لكم ولا يعني حتى بعد ما نجربو. راه هنايا فيه 500 مليلتر، le prix تاعو 1.59. تاني من بين الجديد اللي راهم حاطينه، راهم حاطين هذا ال coffret cadeau هذا، هذه راهي بارفان البنات، هذه هاي هنايا eau de parfum ماشي حتى eau de toilette، راهم حاطينها في ال rose وحاطينها في الغوج. هذا تاني من بين الجديد تاع les parfums اللي راهم حاطينه عند اكسيون. راهم تاني في البنات راهم عاودوا حطوا من هاد ال couverture spéciale pour voyage. شوفوا هذه راهي متعددة الاستعمالات، تقدروا تستعملوها couverture، تقدروا ديروها هكا فوق ظهركم parce que راهي pratique spéciale pour ال voyage، وتقدروا تاني تستعملوها forme oreiller. هاي coussin de voyage، راهي couverture de voyage 2 en 1. شوفوا couverture et coussin هنايا كيما راكم تشوفوا فيها، les dimensions تاعها 100 fois 160 متر البنات، كي تكون هكا يعني مفتوحة راهي بزاف pratique، ما تديلكمش بلاص، هكا تشدوها في يديكم ولا تعلقوها في la valise تاعكم اذا كنتو avec des enfants ولا في الطيارة ولا كل برد الحال، surtout اذا قبل ما démarrer الطيارة ولا même si تكون في السماء البنات. شفتوا الطيارة كي تكون في السماء راه بزاف البرد فيها، quelque soit في الصيف ولا في الشتاء، ولا par exemple في الصيف كي يشعلوا la clim ولا الاطفال تاعنا يبردوا صراحة. والله انا كبيرة ونبرد في الطيارة كي يشعلوا la clim. شوفوا راهم le prix تاعها، شوفوا البنات غير ب 6.95، 6.95، ورايحين تلقاوها بزاف، خاصة حنا يعني نفواياجو بزاف طالعين هابطين من البلاد، يعني بزاف pratique. كاين تاني هاد l'organiseur de valise تاني le super bien، la dernière fois قلت لكم بلي ديتو البنات ورونجيت فيها، والله يرفد بزاف بزاف قش. لكل امراة حامل راح تولد تاني راح يفيدك بزاف la valise de تاع maternité تاعك، تحطي فيها هنا les affaires تاع ال bébé تاعك و les affaires تاعك، قادرة فيها 4 pièces، يعني هذوك les 4 jours اللي تقعديهم في كل sac تحطي فيه تاع une journée، يعني واش تلبسي ال bébé تاعك وليك حتى نتيا. تحطوا فيه les sous-vêtements تاعكم، les produits تاعكم، مش راح يديلكم بلاص في la valise تاعكم. كل وحده هذو هما les dimensions تاعها، كاين تاع 40 fois 30، كاين تاع 30 fois 28، 30 fois 21، 35 fois 27، دايرين لها ال prix تاعو 3.99. كاين ثاني هاد les chaussettes البنات اللي دائما نهضر لكم عليهم، الناس اللي عندهم، شوفوا هذه مش غير ال voyage حتى دائما للناس اللي عندهم رجليهم يوجعوهم من الوقاف، يعني كيوقفوا بزاف، ننصحكم بهم، quelque soit تفواياجي avion، train ولا طيارة ولا bateau، ولا حتى تكوني ديري les courses تاوعك تمشي بزاف وانت ديري في ال ménage ورجليك يوجعوك، هادو راهم pareil كيما اللي يتباعوا عند la pharmacie، سموهم les bottes contention، يعني اللي يديروا لكم يزيروا لكم على رجليكم. راهم هنايا فيهم كامل les pointures من 35، يعني اللي تركزوا البنات هم هنايا فيهم les pointures، ما تدوش وصاي، فيهم من 35 حتى ل 47، يعني يلبسوهم homme و femme، دايرين لهم ال prix تاعهم 1.99. حاطين حتى هاد les coffrets cadeaux، شوفوا معايا البنات راهم جايين pailletés، جايين على هاد الشكل، حاطينهم في ال doré، وكاين حاطينهم في ال rose هذا، راهم حاطينهم في الصغار وفي الكبار. الكبار هادو تاع 14.7 سنتيمتر fois 14,7 cm fois 9,3 cm، دايرهم 1.66. وهادو الصغار تاع 9,8 fois 8,7، non 9,8 fois 9,8 fois، parce que راهم جايين carré، fois 7,4، دايرهم غير ب 99 سنتيم البنات. شوفوا راهم كاينين حاطين تاني هذا الشكل هنايا، هاد les boîtes تاني راهم دايرهم 99 سنتيم. حاطين تاني هادو عجبوني بزاف البنات، يعني ديروا بهم la déco تاعكم، يعني. تقدروا تستعملوهم وين ما بغيتو. هادو des rubans البنات، des rubans de décoration. شوفوا معايا حاطين فيهم بزاف اشكال، بزاف les couleurs، يعني peut-être وحده فيكم تكون عندها حاجة تخدم بها. شوفوا معايا les couleurs البنات اللي راهم حاطين بهم، دايرين لهم le prix تاعهم فيهم 1.5 متر، دايرينهم ب 94 سنتيم. شوفوا البنات هاد الشوكولا هادي، شوفوا يعني تقدروا ديروها comme des cadeaux ولا حتى ليكم. الشكل تاعها شوفوا كيفاش جاي شباب. الناس اللي راهم رايحين للبلاد ولا شوفوا يعني تقدروا تمدوها. يعني شوفوا راهي جاية présentable. كاين chocolat noir وكاين هذه ال chocolat au lait فيها 200 غرام، يعني ما تديكمش الميزان بزاف، ماهيش صغيرة بزاف وماهيش كبيرة بزاف. le prix تاعها 3 اورو، شوفوا 3 اورو 95. وكاين هذه ثاني تاع 250 غرام البنات، شوفوا هذه دايرين لها le prix تاعها 3 اورو 99، فيها mélange تاع les chocolats à l'intérieur. الناس اللي عندها الاطفال وراهم يحوسوا على هاد les cubes البنات، شوفوا هاد les blocs de construction هادو راهم مهمين جدا للاطفال. هنايا راهم دايرينهم à partir de 18 mois. صراحة انا الاطفال تاعي نبيع لهم من عام، يعني هذا التركيب والتفكير راح ينمي بزاف المهارات تاع الاطفال تاعكم. يعني نتوما بالك تبان لكم لعبه عادية، لكن هذه اللعبة ما راهيش pour rien. يعني شوفوا عليها في جوجل عندها فوائد عديدة، يعني خاصة شوفوا انا يعني نركز مبازي بزاف بزاف على الالعاب التعليمية للاطفال parce que عندها دور بزاف. انا remarquيتها من بنتي، يعني تعلمت بزاف بزاف صوالح غير من الالعاب التعليمية. شوفوا هادو راه فيها 70 blocs، دايرينها ب 7.95. Toujours في la période تاع نوال البنات يحطوا بزاف العاب. شوفوا راهم حاطين ثاني هذه اللعبة هذه اللي ديروها للاطفال تاعكم à partir de 10 mois. شوفوا معايا البنات هذه اللعبة ثاني مليحة بزاف، هكا يعرفوا بها les couleurs، يعرفوا هادو ثاني كيدخلوهم. شوفوا البنات، شوفوا يديروهم بهذا الشكل، فيهم هذا كيما ال marteau ويدخلوا منهم الالعاب، هكا يديروا ال vert مع ال vert، منها يعرفوا الالعاب، يعرفوا الالوان عفوا، وثاني كيعرفوا يدخلوا هادو. راهي هذه à partir de 10 mois، دايرها le prix تاعها ب 8.95. كما قلت لكم هادو الالعاب التعليمية ما تغاضاوش عليهم هما وهادو. شوفوا البنات كاين هادو منها راهم يتعلموا l'alphabet، يتعلموا بها الالعاب، الالوان عفوا، يتعلموا ثاني كل شكل وين يجوا. شوفوا راهم حاطين بزاف فيها اشكال. كاين هادو تاع الحيوانات، هاد les puzzles. انا بنتي يعني كانت في l'âge تاع عام ونص كانت العشق تاعها هاد les puzzles البنات. شوفوا راهم حاطين بزاف اشكال هنا، يعني كاينه بزاف العاب تعليمية. Profitيو تديوها الالعاب تاعكم au bon prix هنايا ما عند اكسيون. كاين تاني هادو البنات، شوفوا معايا هذا اللي شوفوا هذا انا شخصيا كنت بنتي كنت commandيتو لها من علي اكسبريس. شوفوا البنات يعني هنايا يتعلموا الاطفال تاعكم يديروا اللون، par exemple ال jaune مع ال jaune، orange مع ال orange، ال vert مع ال vert، يتعلموا les chiffres en même temps. كل chiffre راهي تشدو هنايا، راكي تقولي لها واش من هذا ال chiffre، هذا واش من لون، تتعلم كل حاجة. هذا تاني راه à partir de 18 mois البنات، فيه 50 56 pièces، راه le prix تاعو 6.95. مستحيل تلقاوها بهذا le prix parce que هاد الالعاب التعليمية راهم بزاف غاليين في les grandes surfaces. هذا يعني حاجة كيما هكا تلقاوها ب 20 اورو.